يا اخي هذا غليظ وكشاش، لا قلنا حل، لا قلنا حل، كل يوم بيتاخر. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام قول من رب رحيم. يا استاذ عدنان الله يستر عليك ويستر على كل شيء حواليك. يا استاذ اهدى شوي الله يخليك، ما بصير تحكي هيك مع الطالب بهي الطريقة، بتعقده للولد. وين عم تروح يا دب؟